المخالفات موهبة ولا خدمة؟ موهبه، عندك ولا ما عندكش. مستحيل تخدم. اما تطورها، ميسي مثلا ما كانش شوت مخالفات كي طلع. لا، غير يطلع ما تعرفوش ممكن انت. لا، ما كانش شوت مخالفات ميسي، لا بالحق. مستحيل، بس عندك ولا ما عندكش مخالفات. علاش في العالم انا فما جوارات معينين نتاع مخالفات، خاطر هذوك ما يعرفوا يشوتوا مخالفات مش تمارين. شكون تعتبر احسن لاعب تونسي في المخالفات؟ احسن لاعب تونسي، احسن لاعب تونسي يلعبوا توا؟ ممكن نشوف وهبي الخزري. انت خير ولا هو؟ هو خير. متواضع هذا. لا، مش تواضع، هو خير. فماشي مدربين حبوا يبدلوك technique de frappe نتاعك في les balles؟ سي فوزي. كيفاش؟ سي فوزي حب يغير يبدل لي، انا نشوت القراب اللي تطلع معناها تهبط في سي فوزي يحبها معناها اللي تدور، وانا نقول له راه سي فوزي انا ما نجمش، هو يقول لي لا دور. يا سي فوزي انا ما نجمش نشوت، هو يقول لي لا باش. اقسم بالله وصلت نهار معناها من 9 متاع الصباح ل 11 ونص في بالي هو ودارت ولا ما دارتش؟ ما دارتش ولا ما دارت. نقول يا سي فوزي انا ما نجمش، يقول لي لا تدور. ووقتها قعدت برشا ما لقيتش coup franc ات. يا ودي هبني ولا هبني. هذه ملاحظة وليد، تحية ليه، متابع وفي ل Espérance.